السلام عليكم. في ست بتحكي قصتها وبتقول انها حرفيا كانت طايله السما بايديها، بمعنى انها كانت الدنيا كلها تحت رجليها. بتحكي قصتها وبتقول انها كانت من القاهره، وفي يوم من الايام في فرح شافها واحد من محافظه تانية غير محافظتها واعجب بيها وتقدم لاخواتها، لها كانت يتيمه الاب والام واخواتها اللي كانوا مسؤولين عنها. المهم حصل نصيب والست دي اتجوزت الراجل ده، وبتقول من ساعه ما اتجوزته لحد ما توفى حرفيا كنت طايله السما بايديا. تحكي وبتقول ان الراجل ده كان معيشها عيشه مختلفه خالص، كان دايما باستمرار بيخاف عليها، وكان بيقول لها انه بيحبها، وكانت لما تساله بتحب فيا ايه كان بيقول لها ما اعرفش بس انا بحبك كلك، حتى بحب روحك. المهم بتقول عشت معاه 11 سنه او 12 سنه، ما كنتش اعرف شوارع المدينه اللي انا عايشه فيها، ولا كنت اعرف اسعار الحاجه كام، ولا كنت اعرف اكتر من البلكونه اللي ما كنتش بخرجها الا وهو وياي. صحيح كنت عايشه في بيت عيله، بس برضه ما كنتش بقابل الناس دي الا وهو وياي. المهم بتقول صحيت من النوم فجاه على كابوس بيقول جوزك مات في حادثه. بتقول جالي احساس اني تايهه، واني زي الطفل اللي فقد اهله كلهم، ما بقتش عارفه اعمل ايه ولا اروح فين. مرت الايام ومرت الشهور، بدات اتعامل وانزل واشتري واقضي حاجه ولادي، لحد ما في يوم وانا راجعه من السوق بقضي حاجه ولادي لقيت حماتي قافله البوابه وبتقول لي روحي شوفي انت كنت فين وكنت ماشيه مع مين. بتقول ذهلت، استغربت جدا على الكلام، وبدات ابص لها كده ومش فاهمه حاجه، وبقول لها بتقولي ايه؟ قالت لها روحي شوفي انت كنت فين وماشيه مع مين، انت مش هتخشي البيت ده تاني. المهم بتقول خفت من الناس ومن كلام الناس، بدات اكلمها بالراحه واقول لها طب عشان خاطري، طب نتفاهم، طب افتحي لي اخش، طب اخد حاجه ولادي. قالت لها ابدا، انت مش داخله البيت ده تاني. بتقول صوتي عالي وهي كمان صوتها عالي، والناس طلعت من البلكونات ومن الشبابيك وسمعوا الحكايه وسمعوا الكلام، وفي ناس عطفت عليا واخدتني جوه بيتها لحد ما تواصلت مع اخواتي واهلي وجم علشان ياخدوني. ولما جم حاولوا يتواصلوا مع الست دي تاني ويكلموها ويفهموا منها طب ايه اللي حصل، طب شفت ايه، طب مين اللي قالك، وهي رافضه الكلام. كل اللي بتقوله انها ما لهاش معانا تاني. واخدوا اختهم ومشوا وراحوا شافوا لها سكن عندهم وعاشت معاهم. بتقول شهور قليله والتقيت فيه محامي جاي لي وبيقول لي تعالي علشان انت ليكي حقوق، في فلوس في البنك مش هينفع حد يستلمها غيرك، وفي املاك وحاجات تبعي. بتقول اخدت اخواتي واخدت محامي من عندنا ورحت البلد دي، وبالفعل الحكومه سلمتني حقي وميراثي، وكنت وصيه على اولادي، وكان خير كتير. الراجل ده كان معيشني في هنا وهو عايش، والله يرحمه. بتقول سابني مستوره وهو ميت. المهم اخواتها اخدوا الفلوس دي وشغلوها معاهم في شغلهم وتجارتهم، وكبرت الفلوس، والست كمان كبرت في السن وعرفت تربي عيالها كويس. طلعت الولد من كليه هندسه وطلعت البنت في كليه طب. بتقول ونسيت حياتي القديمه ونسيت الناس دي وتعايشت وخلاص، وفجاه التقيت في ناس من اهل جوزي جايين بيقولوا لي حماتك تعبانه بصيت لهم واستغربت بعد السنين دي كلها لسه فاكره. المهم بتقول قلت لاخواتي وعرضت عليهم الامر واخدوني واخدوا ولادي ورحنا نشوفها. لما دخلت على الست دي بصيت لها لقيتها نايمه في الفرشه مريضه. قلت يا سبحان الله. بتقول اول ما بصت على رجلي وقالت لها امال فين الشوزه بتاعتك؟ جزمه يعني انا اسف. قالت لها بره يا ماما. قالت لها طب البسيها وتعالي. قالت لها طب السجاد. قالت لها روحي البسيها وتعالي. كله واقفين قالوا لها اسمعي الكلام وشوفي هي عايزه ايه. راحت لبست جزمتها وجت. قالت لها ارفعي رجلك جنبي على المخده. بصت واستغربت. قالت لها اسمعي الكلام وريحي قلبي. بتقول بعد الحاح عملت اللي هي عايزاه. بتقول مسكت رجلي وفضلت تبوس فيها وتقول لي عشان خاطري سامحيني، بالله عليكي سامحيني، انا اسف، حقك عليا، انا ظلمتك. بتقول انا استغربت، قلت لها طيب انا عندي سؤال واحد بس، هو انت ليه عملتي كده فيا؟ بصت لها كده وقالت لها انا كان نفسي اخد الشقه اللي انت فيها
لابني الصغير، انت عارفه ان البيت ما فيهوش فيه اماكن تانية ومش هينفع اجوز ابني بره البيت، وانت خلاص جوزك توفى، هتقعدي معانا تعملي ايه؟ قالت لها طب هو فين ابنك الصغير دلوقتي؟ بصت كده وحطت وشها في الارض وقالت لها انا عارفه ان ربنا سبحانه وتعالى بيعاقبني. ابنها الصغير لا اتجوز ولا خلف، وتاه في دنيا كلها مشاكل ومخدرات. سبحان الله. نفهم ايه من القصه دي؟ ان الظلم ظلمات يوم القيامه. قذف محسنات ربنا ابتلاها بمرض شديد نفسها تموت منه، مش عارفه. اياكم الظلم، اياكم واكل مال اليتيم، اياكم واكل حقوق الناس. ربنا سبحانه وتعالى قال وعزتي وجلالي لأنصرنك لو بعد حين، ويقصد هنا دعوة المظلوم. خدوا بالكم من ظلم الناس، له رب وربنا قادر على كل شيء. سلام.